احسن vibe، ما كاينش بحالو هذا. غادي نصوبوا احسن print on demand platform ان شاء الله. هنا فين جا الدور ديال ال community. نمشيو على l'international، ماشي غير المغرب. وتا الا كانت شي حاجة ماشي هي هذيك نصوبوها صحه. stress دائما كاين اخي، شي نوبات stress هو اللي كيدفعك تزيد للقدام، كيخليك بحال الحيط ديالك كتوقف ماشي productif. خويا العزيز، مرحبا خويا العزيز. بخير. الله يحفظك. بدينا ال plan ديال l'académie، دخلنا بزاف د الناس اللي كانوا intéressés باش يبداو في المجال ديال ال print on demand، الطباعة عند الطلب. كلشي hungry، فيه الجوع باش يتعلم. دخلوا، عجبهم الحال، حسوا باللي راه ال vibe ديال ال community راه هو احسن vibe، ما كاينش بحالو bro. كانوا كيسولوني، كيقولوا لي شنو باغي تكون عندنا في الحياة ديالك؟ كنقول لهم باغي نكون pilote. ما عارف والو علاش باغي نكون pilote، لان كنشوف pilote cool، wow، كيطلع في الطياره، كيسوق طياره، فهمتي؟ Finally غادي نتلاقاو كاملين في بلاصة وحده بعيدا عن Google Meet و Discord. الناس ما بقاوش كيتجمعوا offline، ولاو كيتجمعوا اونلاين، ولكن بغينا نرجعوا la nature اللي هي نتلاقاو ونتهضروا ونتحابوا ونكسونجيو ideas بحال هكا offline. كما كتعرفوا علينا حنا كنديتيكتيو les problèmes اللي ال community كتواجههم، ياك؟ داك الشيء كامل اللي كيدور كيتطبق، كاين ولا ما كاينش؟ وهادشي اللي غادي يكون هنا عاوتاني. وتا الا كانت شي حاجة ماشي هي هذيك نصوبوها صحه. يو كان اندرستاند هذا ال feeling اللي كنحس به دابا. كتجمع community online، كتجيبهم offline، وكتحس بداك l'énergie وداك ال vibe كيدوز. I've never felt it. مجمع زوين، وجوه زوينين، ان شاء الله نستافدوا معكم الشباب كيف ما استفدنا من ال mentor ديالكم وديالنا السي عدنان. Énergie زوينه، كنشوف زعما شباب مغاربة كيفكروا في المغرب وكيفكروا بواحد ال mindset ديال يمشيو على l'international، ماشي غير المغرب، مدن مختلفه، ناس عندهم background مختلف. خدامين مع بعضياتنا remotely شحال، 9 شهور remotely، ولكن اول مرة غنتلاقاو in real life. عطاني واحد الفرصة اللي كبيرة اللي ما يمكنش نلقاها بلاصة اخرى. ولينا عائلة صغيرة وعائلة كبيرة الحمد لله. تعرفت على ال team اللي صراحة خطير جدا، ال team كامل، لا من الصغير لا من الكبير، استفدنا منهم واستفدوا منا الحمد لله. Without you guys هاد الشيء ما كانش عمرو غادي يكون. Without team ديالنا تبارك الله اللي صار على هذا ال projet هذا اللي مازال في ال infancy ديالو، مازال في الطفولة ديالو، مازال غادي تشوفوا شي حوايج كبار. شكرا على الثقة ديالكم، شكرا على المقاتلة ديالكم معنا وعلى الصبر ديالكم معنا، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا. كنوعدكم ان الباقي اعظم. هادشي راه this is just the beginning. Thank you guys. Mr. Ali.